السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، برحب بيكم في قناتكم ميكس شو مع فيديو جديد هنتكلم فيه عن الدماغ البشري اللي هنشوف فيه مع بعض عظمة الخالق سبحانه وتعالى. هنعرف بيتكون من إيه، بيشتغل إزاي، وإيه الفرق بين المخ والعقل، وإيه هي القدرات الرهيبة اللي بيتميز بيها. بس قبل ما نبدأ بدعوكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم إشعارات بالفيديوهات الجاية إن شاء الله. بالرغم من أن الإنسان من أضعف المخلوقات على وجه الأرض، لكن ربنا سبحانه وتعالى وهبه العقل ليكون سيد المخلوقات وقائد الحضارة على هذا الكوكب. بيتكون الدماغ البشري من المخ والمخيخ والجذع الدماغي. الجذع الدماغي ده هو اللي بيربط الدماغ مع الحبل الشوكي، والمخيخ بيكون في الجزء الخلفي من الدماغ، وهو المسؤول عن تنظيم الحركة والحفاظ على توازن الجسم والتعلم الحركي. أما المخ فهو في الجزء الأعلى من الدماغ، وهو أكبر الأقسام حجمًا، يمثل 85% من حجم الدماغ. بيتكون من نصين بيفصل بينهم شق طولي كبير، وبيربط النصين دول ببعض حزمة ضخمة من الألياف العصبية قدرها العلماء بحوالي 250 مليون ليف. الدماغ وزنه حوالي كيلو 400 جرام، وربنا حماه بعظام الجمجمة شديدة الصلابة، وغلفه بثلاث أغلفة متينة أطلق عليها العلماء اسم السحايا، وهي الأم الجافية والأم العنكبوتية والأم الحنون. وفي سائل شفاف اسمه السائل المخي بيملى الحيز اللي بين الأم الحنون والأم العنكبوتية. وكمية السائل ده في الدماغ حوالي 150 مللتر، وبيتغير 4 مرات في اليوم عشان يحافظ على خصائصه المتميزة. من أهم وظائف السائل ده إنه بيبقى عامل زي الوسادة اللي بتحمي الدماغ من الارتطام بعظام الجمجمة، وغير إن هو بيمتص الصدمات اللي بتتعرض ليها الجمجمة، يعني عامل زي السوستة بتاعة العربية. وأهم وظيفة للسائل المخي إنه بيخلي الدماغ بيطفو داخل الجمجمة عشان الكتلة بتاعة الدماغ ما تضغطش على الأجزاء السفلية بتاعة الدماغ وتدمرها. الدماغ عبارة عن مادة هلامية لون سطحه رمادي، ولونه الداخلي يميل للون الأبيض، وبتكون من 73% مية و60% من الكتلة الصلبة عبارة عن دهون. وحجم الدماغ بالنسبة لجسم الإنسان 2% بس، لكن رغم حجمه الصغير ده بيحصل على 20% من الدم و20% من الأكسجين. عشان نعرف عدد الخلايا العصبية اللي موجودة في الدماغ هنروح لدراسة عملتها أخصائية الأعصاب البرازيلية الدكتورة سوزانا هيركيلانو هوزل، اللي استحدثت طريقة جديدة لحساب عدد الخلايا العصبية، ولقت إن عدد الخلايا العصبية الموجودة في الدماغ حوالي 86 مليار خلية عصبية. يعني الدماغ بتاعتنا بقت عاملة زي مجرتنا درب التبانة اللي فيها حوالي 100 مليار نجم. والدكتورة سوزانا هوزل قالت في دراستها إن القدرات الرائعة اللي بيتميز بها البشر عن باقي المخلوقات بسبب إن في عدد كبير جدا من الخلايا العصبية موجود في القشرة الدماغية، وهي الطبقة السطحية من المخ اللي بتتكون من الأخاديد والتلافيف اللي بتساعد على زيادة مساحة القشرة الدماغية بشكل كبير أكتر من الحيوانات، وده اللي بيتيح للإنسان يطور سلوكيات أكثر تعقيدا بدلا من مجرد الاستجابة للمحفزات. واكتشفت الدكتورة سوزان هوزل وفريقها أن على مستوى جميع الحيوانات ذوات الدم الحار بيرتبط عدد الخلايا العصبية في القشرة الدماغية بطول العمر، وده بيمثل عامل رئيسي في تفوقنا المعرفي، لأن الإنسان بياخد وقت طويل للغاية لبناء الدماغ عشان يوصل لمرحلة النضج. في الوقت ده بيكتسب ويستوعب معلومات من العالم المحيط بيه، وبيساعد الخلايا العصبية دي نوع تاني من الخلايا اسمها الخلايا النجمية، ودي ليها دور مهم في تطور الذكاء البشري. لكن القدرة الحاسوبية الهائلة اللي بتقدمها الخلايا العصبية الموجودة في القشرة الدماغية، واللي بيوصل عددها إلى 16 مليار خلية، من المحتمل إن هي تكون العامل اللي بيساهم بشكل حاسم في هيمنتنا المعرفية. عشان نعرف إزاي المخ بيشتغل هنرجع لكلام الدكتور مصطفى محمود، اللي قال إن هو بناء على تجارب وإحصائيات قام بها العالم الكبير بروفيسور بيتر كوزمتشانوكن، عالم متخصص في علم الفيزيولوجيا، وهو تلميذ العالم بافلوف، وضع أساس فيزيولوجيا المخ، واللي قال في إحصائياته عن سعة ذاكرة المخ إن أنت لو عايز في كل ثانية من عمرك تحفظ كراسة معلومات، لو وصل سنك 90 سنة هتحفظ 3000 مليون كراسة معلومات. المخ هيحفظ المعلومات دي وزيادة. والسؤال هنا، طب احنا ليه بننسى معلومات كتير من اللي احنا بنعرفها؟ باختصار كده لأن احنا مش بنقدر نستدعي بعض المعلومات دي بسبب التشويش في الأفكار والتفكير والقلق والانشغالات. نرجع للدكتور بيتر أنوكين اللي قال في إحصائياته إن المخ بيشتغل بأكتر من طريقة. الطريقة الأولى هي طريقة الفعل ورد الفعل، بمعنى لما تيجي تلمس حاجة سخنة وتلسعك بتبعد إيدك بسرعة. الطريقة التانية إن ردود الأفعال العصبية تتوقف على التوقعات، بمعنى مثلا لو جيت شربت فنجان قهوة ولقيت طعمها حلو وريحتها حلوة، ردود أفعالك العصبية هتختلف عن فنجان تاني يكون طعمه مش حلو وريحته مش حلوة. الطريقة التالتة وهي عن طريق التركيز والإرادة، ممكن المريض يتحكم في بعض الأمراض، بمعنى إن لو في مريض عنده ضغط دم مرتفع ممكن عن طريق التأمل والتركيز والإرادة ينزل ضغط الدم بتاعه. وفي تجارب اتعملت على بعض المرضى ونجحت. وذكر الدكتور أنوك إنه بالرغم من إن فصين المخ متناظرين ولكن مختلفين في نوعية النشاط، بمعنى إن الفص الأيسر متخصص في الكلام والنطق والكتابة والمنطق والحسابات، والفص الأيمن متخصص في الفن والإبداع والإلهام والاتصال بالقوى الغيبية وكل ما هو دين. عشان كده بيطلق على المجتمعات الغربية إنها عايشة بالنص الأيسر، بعكس المجتمعات الشرقية اللي هي عايشة بالنص الأيمن. بالنسبة للفرق بين المخ والعقل، الدراسات العلمية أثبتت إن في اختلاف كبير بين المخ والعقل. المخ يعتبر الجزء الرئيسي في الجهاز العصبي، وهو العضو الموجود داخل الجمجمة والمسؤول عن جمع المعلومات وتحليلها وإدارة أعضاء الجسم بأكمله.
ويوجد في جميع الكائنات الحية الفقارية واللا فقارية. أما العقل فهو كلمة معنوية لوصف الوعي والقدرة على التفكير والتكلم والذاكرة والانفعالات العاطفية، وهو ده اللي بيميز الإنسان عن سائر الكائنات الحية. لو استعرضنا بعض المعلومات العجيبة عن المخ هنلاقي مثلا إن الإشارات العصبية داخل المخ بتتنقل بسرعة حوالي 420 كيلومتر في الساعة، وهو أسرع من أسرع سيارة في العالم. المخ بيحتوي على أوعية دموية دقيقة جدا طولها حوالي 750 كيلومتر عشان تمنع أي سموم ممكن تكون في الدم تدخل للمخ. المخ بينتج في اليوم طاقة كهربائية حوالي من 12 ل 25 واط، وهي كافية لإنارة مصباح صغير. المخ بيه أكتر من 10,000 نوع مختلف من الخلايا العصبية، وبكل خلية عصبية حوالي 40,000 نقطة تشابك عصبي. بالرغم من معالجة المخ للإحساس بالألم اللي بنتعرض ليه على اختلاف أنواعه، لكن المخ نفسه مش بيحس بأي ألم لعدم وجود مستقبلات حسية بيه. انقطاع الأكسجين عن المخ لمدة تتراوح من 5 إلى 10 دقائق تسبب دمار دائم للمخ بالكامل أو لأجزاء كبيرة منه. تعتبر المأكولات البحرية أكثر المأكولات فائدة بالنسبة للمخ، واللي بتزود الذاكرة بنسبة 15%. الرياضة والتمرين بشكل منتظم بيساعد المخ على التركيز وزيادة الإحساس بالسعادة. قلة النوم من العوامل اللي بتأثر على مخ الإنسان في اتخاذ القرارات الخاطئة وردود الأفعال البطيئة. مخ الرجل أكبر بحوالي 10% من مخ المرأة. لو كان المخ البشري جهاز كمبيوتر فيقدر يعالج 38 تريليون عملية في الثانية الواحدة، وأسرع 585 ألف مرة من أسرع سوبر كمبيوتر في العالم. وفي عام 2015 احتاج رابع أقوى سوبر كمبيوتر في العالم لحوالي 40 دقيقة عشان يحاكي ثانية واحدة من نشاط المخ البشري. العلماء حسبوا إمكانيات اتصال كل خلية، لقوا إن الخلية الواحدة ممكن تتصل بمقدار 10 أس 28 في لحظة. على سبيل المثال العين الواحدة بترتبط بالدماغ بمليون ومئتين ألف ليف عصبي. لو حسبنا الاتصالات اللي بتحصل في المخ في لحظة واحدة بتساوي 100 ضعف لجميع الاتصالات السلكية واللاسلكية على الكرة الأرضية. المخ عبارة عن معمل كيماوي كبير بيركب آلاف المواد الكيماوية المعروف منها لحد دلوقتي 90 مادة، زي مواد مخدرة ومسكنة للألم، أو مواد بتنشط الحركة، أو مواد بتنشط الذاكرة. لو حصل فقد لبعض الخلايا في المخ الخلايا المجاورة ليها بتاخد وظيفة الخلايا المفقودة. العلماء ذكروا إن المخ بينمو على كمية المتغيرات من حوله وتنوعها ومدى تفاعله مع هذه المتغيرات، فالتفرعات العصبية بتطول وبتزيد طول ما الإنسان بيتفاعل مع هذه المتغيرات، والمخ بيفضل في حالة نشاط دائم طول ما الإنسان بيعمل ويجتهد ويبتكر. ولما الإنسان يتوقف عن العمل وينعزل عن المجتمع بتبدأ شيخوخة المخ، والحياة المحيطة بالإنسان بتأثر على عمل الفص الأيمن والفص الأيسر. فالحياة وسط المباني الشاهقة والمساحات الضيقة بتعطل من عمل الفص الأيمن، بعكس الحياة وسط الريف والمساحات الواسعة ورؤية السماء والأشجار والطبيعة بتنشط من الفص الأيمن. اعترف العلماء بأن التعقيد الموجود في تركيب الدماغ لا يوجد ولن يوجد في أعقد الأجهزة الإلكترونية التي اخترعها الإنسان، وأن التعقيد الموجود في دوائره العصبية لا يضاهيه التعقيد الموجود في دوائر أضخم الحواسيب الجبارة، والتعقيد الموجود في أليافه العصبية لا يضاهيه التعقيد الموجود في أسلاك أضخم الشبكات الهاتفية. أما الوظائف اللي بتقوم بها الدماغ فإن العلماء ما زالوا عاجزين عن اختراع أجهزة تقوم بمثل هذه الوظائف. لو قارنا بين الحركات اللي بيقوم بها جسم الإنسان والحركات اللي بيقوم بها الإنسان الآلي، وقدرة الدماغ على التعرف على الأشياء وعلى التفكير، وبين قدرة الحواسيب على ذلك، هنلاقي فرق شاسع كبير بين الاتنين، أو بمعنى أصح مفيش أي وجه للمقارنة بين خلق الله سبحانه وتعالى وبين خلق الإنسان. قال الله تعالى في سورة لقمان: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. في النهاية العقل الإلكتروني دليل على عبقرية الإنسان، والعقل الإنساني دليل على عظمة الله. عشان كده المطلوب مننا إن احنا نتأمل ونتدبر في أنفسنا وفيما حولنا، ثم نحمد الله ونشكره على نعمه علينا. ما تنسوش تشتركوا في القناة، ولو الفيديو عجبكم دوسوا لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.